الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى صاحب الرؤيا ثعبان كبير في بيته في المنام، دليل أن أهل بيته يتعرضون للحسد كثيرا، والله أعلم. كما تشير رؤية الثعبان في البيت في المنام أن صاحب الرؤيا منصوب له فخ وسيخسر كثير من أمواله الأيام القادمة، والله أعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا ثعبان كبير في بيته في المنام، دليل على المشاكل الكبيرة التي لا تنتهي من هذا البيت، والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا ثعبان أسود في بيته في المنام، علامة على الحقد والحسد بين أهل ذلك البيت، والله أعلم. بينما يشير رؤية الثعبان الأسود في جزء معين من البيت على الرزق القليل في هذا البيت، والله أعلم. رؤية الثعبان الأسود في المنام دليل على الحزن والضيق في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلم. إذا رأت المرأة وكانت حامل ثعبان في بيتها، دليل على إنجاب مولود ذكر قوي جدا، والله أعلم. إذا رأت المرأة الحامل في منامها ثعبان أسود في المنام، دليل على متاعب أثناء الولادة لها، والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة ثعبان أسود في بيتها في المنام، دليل أن أحد متسلط عليها من أهل بيتها ويسبب لها المشاكل الكثيرة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان الأسود في المنام، دليل على الكراهية بين الأهل والأصحاب، والله أعلم. كما تدل رؤية الثعبان الأسود في المنام على الهموم والمشاكل التي تصيب الرأي بشكل كبير، والله أعلى وأعلم. رؤية الثعبان في المنام علامة أن أحد ما يريد أن يغدر بصاحب الرؤيا، والله أعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا الثعبان يلتف حول جسمه في المنام، وقام صاحب الرؤيا بقطعه إلى نصفين، دليل أنه سوف ينتصر على أعدائه بشكل كبير، والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا أن الثعبان يلتف حول رقبته 3 لفات، وقام صاحب الرؤيا بقطعه 3 قطع، دليل أنه سوف يطلق زوجته 3 طلقات متتاليات، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزبة أن الثعبان يخرج من مهبلها في المنام، دليل أنها تعيش في حالة من التوتر والقلق بشيء ما في حياتها، والله أعلى وأعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا أنه يذبح الثعبان في المنام، علامة على التخلص من بعض الهموم والمشاكل في حياته، والله أعلم. إذا شاهد الرأي أنه يذبح الثعبان بسكين، يشير على الانتصار على الأعداء في حياته، والله أعلم. كما تدل الرؤيا على تمكين الرأي من هزيمة أهوائه وترك معصية ما كان يفعلها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى النائم ثعابين صغيرة في المنام، علامة على النميمة في حياته، أو أحد بيعمل نميمة يعني عشان يوقع بينه وبين الناس، ولكن هتكون المشاكل صغيرة، والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.